مرحبا شباب، كيفكن؟ اليوم رح نتداول على السوق ال OTC. تمام، حاليا انا على frame الدقيقة. صرنا زمان ما تداولنا على frame الدقيقة بعيدا عن استراتيجية الخمس ثواني. حاليا انا فاتح على زوج ال USDT Turk lirası او USDT TL. حاليا انا فاتح frame الدقيقة، عم شوف شو في عندي مناطق دعم ومقاومة. صار لي زمان ما صورتكم فيديوهات عن الدعم والمقاومة. هلا هون راح افتح على شو اسمه هذا، اللهم صل على محمد، على frame الخمس دقايق. شو في يعني على frame اكبر. على الخمس دقايق عم دور هون على مناطق دعم او مقاومة. خلينا نشوف شو راح نلاقي مناطق دعم او مقاومة. الصراحة frame الخمس دقايق يعني ما شفت شي واضح، كل شموع طويلة ويعني ما شفت شي انه السعر واصل له يعني. فحاليا برجع لورا على ال frame الدقيقة. تمام، هلا انا هون حاخذ صفقة صعود.